انت لو بتعرفي قديش انا بتعذب كل مرة بجي بدي درب لك كلبك، بس تتفرج عليكي من ورا هيدا الشباك، عم بتطلي من ورا البرداية، انت فوق وانا تحت. محاولة اعتراف خطيرة. وانت شو عملت فينا؟ وين كنت لما كنت انا بأمس الحاجة لك؟ هل هي بكاء على الأطلال؟ هالقد بتكرهيني؟ أم صحو الضمير؟ علي ابن مين؟ مين بيو لعلي طبعا؟ ولاد البلد بحلقاته الثلاثة الأخيرة، الثلاثة والأربعاء والأحد بعد الأخبار على LBCI وال LDC.